حسام يا حسن. يا جماعة مش طبيعي، والله ما طبيعي اللي احنا بنعيشه ده. حقيقي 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 مش طبيعي، والواحد يعني مش لاقي حاجة يقولها، مش لاقي حاجة يقولها غير عظيمة يا مصر بجد. والله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله، ألف حمد وشكر ليك يا رب على فوز النهارده اللي نستحقه نستحقه. حقيقي احنا تعبنا والمنتخب تعب، مفيش أي حد أثر في المنظومة. وحسام حسن يعني الراجل بيكاتشن بصراحة بمنتهى المعلمة بمنتهى المعلمة. الراجل عمل كل حاجة وقدر يسيطر على كل حاجة في الملعب، وحتى الفوارق الفنية والبدنية باينة. أيوة يا جماعة، أيوة منتخب أستراليا منتخب قوي، وهو أقوى منتخب إحنا لعبناه. سيبك من بلجيكا والهبل ده، والله بكلمك بمنتهى الأمانة. منتخب أستراليا منتخب صعب جدا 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 جدا، وباين الفوارق مش هقول لك الفنية بس البدنية. والبدنية كفاية إنها تتخلص عليك، لأن أنت ما عندكش لعيبة البدنية القوية، ومع ذلك انت واقف وصامد وبتتقدم. سيبك بقى، مش هنتكلم تاكتكس النهارده ولا كل الكلام ده. بتلعب المباراه وعندك اجهاد وعندك اصابات وعندك كل الكلام ده. بتبتدي المباراه بمصطفى شوبير قدامه ياسر ورامي. لعيبه كلها يا جماعه يعني لعيبه مش ما هياش بالاسامي ولا بالمستويات ولا بكل حاجه، بس انت بتعمل فسيخ شربات. على اليمين هاني، على الشمال كريم حافظ اللي جاي من الثلاجه. راجل ما بيلعبش منتخب مصر اصلا خالص. في النص مروان عطيه وحمدي فتحي وامام عاشور، قدامه محمد صلاح ومرموش وزيكو. يعني كومباينيشن. لو مسكت مسيره كل لعيب من دول، مصطفى شوبير في البيك بتاعه المفروض. رامي وياسر خلاص بيفنشوا كوره. هاني خلاص كسر ال 30. كريم حافظ ما بيلعبش وبرده كسر ال 30. قدامهم مروان عطيه بسم الله ما شاء الله عليه، نجم المباراه مروان عطيه. امام عاشور الله اكبر. ايه ده ايه ده يا ابني، ايه ده يا ابني. ما شفناش بعد كده، ما شفناش مستوى بعد كده. حقيقي يعني لعيب دولي، بس لما تبقى الغزاله رايقه. على اليمين محمد صلاح. محمد صلاح بيلعب وهو مصاب، وهو برده في اخر الكارير بتاعه. على الشمال مرموش اللي هو مش ما جاش، مرموش المروش ما جاش معانا. وزيكو بيجتهد، لكن يعني ما تقدرش تقيمه على ادائه سواء حلو ولا وحش. الراجل مجتهد في وسط اللي انت شايفه ده، مجتهد. ومع ذلك بتدخل مباراة بيبقى في افضلية لمنتخب استراليا، بيروح وبيضيع كورة بتيجي في العارضة ومن تصويبة، وكرة تانية مصطفى شوبير بيطلع يمسكها قبل ما تبقى انفراد. قصاد كده بيجي لك فاول يشوطه امام عاشور، ترد الكوره وتتلخبط. يرفع كريم حافظ، الراجل جاي من التلاجة، الراجل جاي من بعيد، وامام عاشور يدخل بدماغه يحط جول التقدم. في السيناريو ولا اجمل من كده ولا احلى. تمام. ومع ذلك بتتراجع بعض الشيء، وده منطقي وطبيعي لان الفوارق البدنيه عنيفه جدا، عنيفه جدا. يا جماعه ما فيش، الالتحامات صعبه جدا مع الاجسام دي ومع الاطوال دي ومع السرعات دي. لا، اللي عمله الكابتن حسام واللي عمله اللعيبه هي ملحمه، ملحمه حقيقي. ومع ذلك مفيش خطوره بتيجي عليك طول الشوط الاولاني تقريبا. وانت يمكن حاولت على استحياء في بعض الهجمات، ولكن قدرت انك انت تروض كل الضغط اللي عليك ده وتنهي الشوط الاول بشكل محترم ومميز، وافكار دفاعيه صلبه بتقارب الخطوط، بانك انت بتقدر تستحمل الضغط، تقدر تتعامل مع الكرات العرضيه، تقدر تتعامل مع الركنيات بشكل كويس. وهم برضو كانوا بيرفعوا الكره الركنيه على البعيده بحيث ان تتلعب سكند بول، حد يروح يكمل، ربك بيسترها ويخلص الشوط الاولاني 1-0 لمنتخب مصر بسيناريو ولا اجمل. يبتدي الشوط الثاني بسيناريو ولا اجمل لمنتخب مصر. انت بتسنتر بتروح انفراد. عمر مرموش يعني اللي كان هيشيل كتير النهارده لو كنا لا قدر الله خسرنا، بيضيع كوره سهله جدا وفي المتناول جدا وكانت هتبقى الهدف الثاني، ولكن قدر الله ما شاء فعل. بيتنقل عليك الضغط، طالما انت ضيعت استقبل فاول يعني ملوش لازمه. بيعملوا زيكو من على حدود ال 18، بترفع الكوره بدربكه طبعا في ارتفاع قاتل وسقوط. ما اقدرش الوم عليه محمد هاني بصراحه شديده. يعني محمد هاني هو هداف منتخب مصر في الاهداف الذاتيه، ولكن هو باد لك. الراجل بصراحه بيعمل كل حاجه يقدر عليها وما يقدرش عليها. بس في كور هي صعبه، هي بترمي اي لمسه بجول ما فيهاش، وانت لا عندك مدافع طويل ولا عندك جول كيبر طويل عشان يشيل الحاجات دي. 1-1، وطبعا الدنيا اسودت لان جول التعادل جه بدري قوي، يعني في الدقيقه حاجه و50 جه بدري قوي قوي. تمام. منتخب استراليا بيسيطر وبيروح بيهدد منتخب مصر. منتخب مصر بدأ يتراجع نوعا ما. بنطلع الكولينج بريك او الهيدريشن بريك وبننزل
بنبتدي نحاول ننقي الكوره، بتحصل اصابه لكريم حافظ بينزل مكانه تريزيجيه، التغيير الذهبي لحسام حسن بدخول اولا حسام عبد المجيد، الراجل اللي ادى اريحيه لخط الدفاع كله. ليه؟ لان زي ما انا قلت، وارجع للفيديو بتاعي اللي قبل كده، قلت لك حسام عبد المجيد يلعب ليبرو، معاه رامي ربيعه وياسر ابراهيم، معاك محمود حسن تريزيجيه وينج باك شمال، ومحمد هاني بنفس الادوار ناحيه اليمين، ترجع امام عاشور في وسط الملعب مع مروان عطيه لافتكاك الكره الثانيه، يلعبوا بوكس تو بوكس، وقدامهم هيثم حسن عبد الستار صبري الجديد، وعمر مرموش يعني حسب الله ونعم الوكيل، وقدامهم زيكو، وآسف زيكو كان طلع، وقدامهم والله نسيت، قدامهم محمد صلاح. بنسيطر على كل شبر في الأرض في آخر ربع ساعة. هيثم حسن اداك افضليه في نص الملعب مش طبيعيه، لعيب قادر يمسك الكوره بصرف النظر بيعمل ايه، بس اداك اول حاجه مسك الكوره، خلى اللعيبه تاخد نفسها، نقل ضغط من عليك من نص ملعبك لنص ملعبهم لتلت ملعبهم الاخير في الوقت البدل الضائع. طبعا ناهيك عن سيل الركنيات اللي جالك، ناهيك عن التصويبات اللي المدافع بتاعهم بيطلعها. خلاص، كرة عرضية بتترفع من محمد صلاح على راس رامي ربيعة بيحطها حلوة جدا، ولكن الجول كيبر بيتألق وبيصدها، وكرة تانية لإمام عاشور برضو المدافع بيطلعها. كان شكلك أحسن. تخوفي الشديد كان من الوقت الإضافي، بتروح الوقت الإضافي بنفس الأفضلية. عمر مرموش بيعمل كرة لمحمد صلاح بيشوطها بيمينه فوق العارضة، وبعد كده بيتنقل الشوط الثاني، الضغط برضو على منتخب استراليا اللي سبحان الله انت المفروض اللي واقع بدنيا وعندك اصابات واجهاد وشكوك حوالين محمد صلاح انه يلعب ولا ما يلعبش، وعندك اصابه في مركز الباك الشمال كله، ولاعيبه دون المستوى ولاعيبه كبيره وكل حاجه. لا، ده مدير فني ما فيهاش، بص الاعتراف بالحق فضيه، مدير فني. انت معاك مدير فني. ميلاد حسام حسن عند سن 60. حسام حسن بقاله حوالي 18 سنة بيدرب، ولكن حسام حسن في آخر سنة دي اكتسب أو طور من نفسه كتير جدا جدا جدا، لأنه خد فرصة حقيقية مع فرايتي من اللعيبة. كان بيدرب الزمالك أيام الزمالك كان واقع، بيدرب المصري، بيدرب الاتحاد، بيدرب الاتصالات، بيدرب فرق الدوري المصري، برضه ما فيهاش إمكانيات وما فيهاش أي حاجة، لكن لما بقى معاك أريحية قدرت إنك أنت تعمل من الفسيخ بطيخ حقيقي، الفسيخ شربات. ضيع كور كتير جدا لمنتخب مصر عن طريق اختراقات لمحمد صلاح، اختراقات لهيثم حسن بتروح على مرمى وبتسبب خطوره حقيقيه لمنتخب استراليا. فعلا انت مضيع حوالي 3 4 اهداف حقيقيه بنسبه 80 90% اهداف. تروح ضربات الجزاء، برضه كنت متخوف. الحاجه اللي طمنتني انه غير الجول كيبر بتاعهم اللي كان فايق بالمناسبه، ولو كان موجود في ضربات الجزاء كان ممكن يصد، ولكن ربك كبير. بيدخل اول المدافع اللي عمال يشيل كل الاهداف، الحمد لله كتر خيره، بيحط الكره في السماء، يدخل محمود صابر بيشوط الكره والحمد لله انها بتيجي جول. الجول الثاني لواحد استراليا بتتعادل في ضربات الجزاء، يدخل رامي ربيعه بيحطها ارضيه على يمين الحارس، 2-1 لمنتخب مصر. يدخل منتخب استراليا يتعادل 2-2، يدخل محمد صلاح المعلم اللي بيدي الثقه ببانيكا بيلعبها حلوه جدا، وبتبقى 3-2 لمنتخب مصر. يدخل منتخب استراليا يضيع الكوره الرابعه، يدخل حسام باشا عبد المجيد اللي ما فوتش ولا مهاجم. يا جماعه صعب عبد المجيد ما يقعدش، بالله عليكم والله ما يقعد، الراجل ده ما يقعدش، وهيثم حسن ما يقعدش، ولو هيقعد يبقى لازم ينزل وياخد وقت اطول. انا حرام ان احنا يبقى في ايدك انك انت تقدر تمسك مباراه وتتراجع بالشكل اللي كان مبالغ فيه في الشوط الاولاني لحد نص الشوط الثاني لحد ما نزلت هيثم حسن. كل ده انت متراجع عشان ما عندكش لعيب بيعرف يمسك كوره؟ لا، انت عندك لعيبه بكواليتي تقدر تطلع منها حاجه. فعلا كابتن حسام شابوه يا عميد. خلص الكلام. انا قاعد النهارده مستني كاب فيردي والارجنتين، انا قاعد مستنيهم اشوف انا هلاعب مين. يعقل يا جماعة؟ هل ده يعقل؟ هل كان الواحد يتخيل في يوم من الأيام إنه هيقعد يستنى الفايز ويشوف هيلاعب الأرجنتين ولا كاب فيردي؟
هل ده يعقل ان احنا النهارده بنلعب 4 ماتشات في كاس العالم جايبين 6 اهداف؟ هل ده يعقل ان احنا جايبين اهداف اكتر من اللي جايه فينا؟ هل ده يعقل ان احنا نبقى من ال 16 او المنتخبات المتاهله وفرقه زي المانيا وهولندا روحت؟ هل ده يعقل ان السنغال وماتشها كان اسهل مننا؟ ايوه كان اسهل مننا، تمام، بركابها خبطت على الجيران في اخر 5 دقايق وجه فيهم جولين وخسروا في الوقت الاضافي. لا انت عامل انجاز. تقول لي استراليا مش استراليا ما عندهمش، لا عندهم يا جماعه، ده لعيبه مش طبيعيه، لعيبه مش طبيعيه، لعيبه قوه وسرعه وكل حاجه. لا وانت خاصه ان ما عندكش الجزء المهاري ولا الفني قوي يعني، عشان مثلا اقول لك ايه، اصل الفنيات هتعوض السرعات، لا انت ما عندكش برضه على فكره. انت اللي شايفه في الملعب ده شغل مدير فني، واتنقل الفكر بتاعه والروح بتاعته للعيبه اللي هي ما بتلعبش حتى بالحماسه دي مع انديتها اللي بتقبضها فلوس. قدر يوصل اللعيبه حلم الملايين، قدر يعيش اللعيبه، قدر انه كل مره انت بتفرح في ماتشات المجموعات بتعرف تفصل اللعيبه وتحطهم على الشاحن تاني. ده شغل مدير فني ما ينفعش نجهله. شابوه لكل لعيبه منتخب مصر، شابوه للكابتن حسام والكابتن ابراهيم والجهاز المعاون كله المترابط، لاوضه اللبس المترابطه، للمشاكل اللي ما بتطلعش، وان ما فيش مشاكل، ما فيش لعيب يجرؤ انه يعمل مشكله ولا لعيب يلوي بوزه، بوزه بره. انت كسبت مدير فني اسطوري خد حقه متاخر قوي. كسبت انك انت اتخلصت من شكوك عاشت معاك طول العمر. كسبت امل عن ما كسبت كوره، انت كسبت امل، وكسبت انك انت ترجع تحب البلد دي تاني، او مش تحبها كرويا، لان احنا جالنا وقت كان عندنا عزوف كروي وكنا قرفانين من اول بقى الحقبه اللي بعد 2010 بقى، مرورا بقى بالكوارث بقى اللي حصلت في النص، 2019 على 2024، على تصفيات كاس العالم مرتين ثلاثه، على ماتش 6-1 بتاع غانا، على كل الكلام ده. انت النهارده رافع راسك. انت حتى الان المنتخب الثاني المتأهل بجوار منتخب المغرب العالمي. منتخب المغرب العالمي، انت تاني منتخب افريقي متأهل، وكله بدأ يسقط. اذا انت عامل اعجاز. انا مش طالب حاجه، خلاص انا مش طالب حاجه من اللعيبه تاني، مش طالب حاجه من كابتن حسام حسن تاني، وواثق ان احنا هنعمل ماتش كبير قدام الارجنتين، لان احنا بنسبه يعني 99% هنقابل الارجنتين، يعني خلينا متفقين. فانا واثق ان احنا هنعمل اللي علينا في الماتش ده، وواثق ان مفيش تريحه، وواثق ان ما حدش هيخذلنا. ومين عارف، وليه لا؟ وليه المعجزه ما تحصلش؟ ليه لا؟ صعبه، الموضوع صعب جدا وكل حاجه، ولكن ليه ما احلمش ان انا العب لحد اخر نفس، اشرف نفسي، اعمل تاريخ لنفسي. كل لعيب من دول يعني شايل احلام ملايين جنب حلمه هو الشخصي. حلمنا احنا ببلاش، حلمكم انتوا بفلوس. العبوا لينا وليكوا. مبروك لمنتخب مصر، مبروك لمنتخب مصر. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. السلام عليكم.